وبركاته. اليوم جينا طبق جديد، هي الملوخية. طلبوها مني، قالوا لي دير لنا الملوخية اليوم. احنا بربي ان شاء الله نديروها. نروحوا المكونات اللي فيها. هذه كرشه، انا نديرها بالكرشه تاع البقري، واللي يحب يديرها باللحم يديرها كرشه تاع البقري. هذه فيها ريشات رند، وفيها فلفل حار. انا نشتي الفلفل هذا الاحمر، نشتيها حاره بزاف. هذا راس الحانوت، وهذا ثوم، وهذه بصله، وهذا فلفل حار احمر، فلفل الكحل والكركم والملح. هاي الملوخيه، ونديروها بالزيت. هذه بالزيت عرب نحلوها فيه، وهذا زيت نقليوها به. دركا نبداو طريقه التحضير. نحطوا الكركوطه تاعنا على النار، بسم الله، ونبداو نديرو فيها شويه برك زيت، ما نكثروش خاطر ماش حنا حنحلوها في الزيت. 3 مغارف زيت. نرميو الكرشه تاعنا، نرميو البصله، نزيدو نديرو الثوم. هي تشتي الثوم كثروا شويه، شويه مغرف راس الحانوت، ومغرف فلفل حار احمر، ومغرف كركم، ومغرف فلفل الكحل، ومغرف الملح. الملح ما نكثروش بزاف خاطر ما الملوخيه ما تحبش الملح بزاف. هنا مغرف شويه، ونرميو هذا الريشات تاع الرمل والفلفل حار. انا نشتيه نقسمو باش تجيني حاره. نخلطوها مليح هكا. نخليوها تتقلى. نطلعو على برمة تاعنا، هاي تقلات مليح، دابت البصله. دركا نمرقوها بالماء السخون، ونخليو الكرشه طيب، نقفلو عليها ونخليوها طيب. بعد كيما طيب حنا نحلو الملوخيه ونرميوها. نطلعو على ها هي الكرشه تاعنا طابت في الكوكوطه. انا نشتي نطيبها في الكوكوطه باش طيب لي، وفرغتها في هذا البوطه، ونمرقوها ونحلو الملوخيه تاعنا. نحلوها بالزيت عرب، بسم الله. نحلوها مليح حتى تتحل. هكا نحركوها مليح. بهذه الطريقه هذه، وجربوها بربي ان شاء الله وتجيكم مليحه. وما تنساونيش في قناتي والجام، باذن الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تعجبكم، وحاره وبنينه. حليناها مليح بزيت عرب، نرميوها المرقه تاعها. هكا
ونحركوها مليح ونخليوها طيب. نقولك حاجة. بعد ما حركنا الملوخيه تاعنا مليح نديرو فيها زوج مغارف طماطم، نحلوها في شويه ما ندير الطماطم كي نرمي الملوخيه ندير طماطم باش طيب لي الكرشه، نديرو شي طماطم مع الكرشه باش طيب لي هكا. هنا الطماطم تاعنا ونحركوها مليح وندلو عليها النار ونخليوها طيب على نار دليله، وساعه نحركوها حتى تطيب. هذه هي طريقه الملوخيه. نشوفوا الملوخيه تاعنا ها هي خرجت الزيت، ها هو الزيت، ها الزيت تاعها هاي طابت قربت طيب. نرميو لها راس فلفل خضر نخليوها تغلي شويه برك ومن بعد نلقاوها ان شاء الله في صحن التقديم. هاي الملوخيه تاعنا من بعد ما طابت حنا حطيناها في صحن التقديم، وان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله في الاطباق القادمه. وما تنساونيش في القناه تاعي والجام، ومع السلامه.